6 كاهنات يمثلن بنات البيت الملكي، مسؤوليتهن رعاية آلهة الموقد من خلال الإبقاء على النار مشتعلة ومتوهجة، وعلى تلك الكاهنات الحفاظ على عذريتهن، فإذا انطفأت نار الموقد ولو عن طريق الخطأ يتم اتهام إحدى الفتيات بفقدان عذريتها، ومصيرها يكون الإعدام لكن دون إراقة دماء، فإما أن يتم تجويعها حتى الموت أو أن تدفن حية. لعلك تقول ما هذه المعتقدات الغريبة، لكن إليك الأغرب، كان يتم تحميل هؤلاء النساء الست كل أنواع الفشل في الدولة الرومانية، فإذا خسرت الدولة الحرب، أو إذا فتك الجوع بالشعب، أو حتى إذا قصر أحد الوزراء بمهامه وأدى ذلك إلى كارثة، كانوا يرجعون ذلك إلى فقدان النار الموقد توهجها، وهذا يعني أن إحدى الفتيات فقدت عذريتها فيحملوها سبب الكارثة ويضحون بها. عذارا فيستال أقوى كهنة روما وحماة النار المقدسة، إليك قصتهن. تم تأسيس عبادة آلهة الموقد الرومانية على يد نوما بومبيليوس، وهو ملك روماني شبه أسطوري حكم حوالي 715 إلى 673 قبل الميلاد. على عكس معظم الطوائف الدينية الرومانية، كانت عبادة الآلهة فيستا تديرها النساء، وكان الموقد المقدس لهذه الآلهة تقوم على رعايته 6 كاهنات عذراوات بدوام كامل. كانت مهمة تلك الكاهنات خطيرة، لأن النار كانت مرتبطة بثروات مدينتهم، والإهمال سيجلب كارثة على روما. وأن تنضم فتاة إلى عذارا فيستال هو أشبه بربح جائزة اليانصيب في أيامنا هذه، فعملية اختيارهن كانت تتم عبر مراحل عدة، ومن الشروط الأساسية أن تكون المرشحات فتيات تتراوح أعمارهن بين 6 إلى 10 سنوات، ولدا لأبوين أرستقراطيين وخاليات من العيوب العقلية والجسدية، ثم يتم اختيارهن بشكل نهائي عن طريق القرعة. وبمجرد أن يبدأن عملهن يجب أن يقسمن اليمين على خدمة الآلهة فيستا لمدة 30 عاما، كما يجب عليهن بعد اختيارهن أن يتركن عائلاتهن ويصبحن كاهنات. كن يرتدين ثيابا خاصة بلون أبيض، ومن المهام التي كانت تقوم بها الفتاة رعاية النار المقدسة في ضريح فيستا بالمنتدى الروماني، بالإضافة إلى أداء طقوس أخرى مرتبطة بالآلهة، مثل العناية بالأشياء المقدسة في الضريح، وإعداد الطعام الخاص بالطقوس الدينية كإعداد الأعشاب وصنع الخبز الذي يقدم في الأعياد. امتيازات باهظة الثمن. كانت عفة الكاهنات انعكاسا لصحة روما نفسها، فإذا ارتكبت الفتيات أي خطأ بسيط يعاقبن من قبل رئيس الكهنة فقط، والذي يقوم بجلدهن. وعلى عكس النساء الرومانيات الأخريات، امتلكت عذارا فيستال امتيازات كثيرة، مثل قدرتهن على امتلاك العقارات والتمتع ببعض الإعفاءات الضريبية وتحررهن من السلطة الأبوية، كما اعتبرت شهادة إحداهن في المحكمة قانونية دون الاضطرار إلى حلف اليمين. لكن هذه الحقوق جاءت بثمن باهظ، والثمن هو 30 عاما من فرض العفة، والتي قد تنقلب ضد الفتاة بين عشية وضحاها، وتصبح في غياهب السجون في حال حدثت أي كارثة في روما. وكانت العقوبة المفروضة في حال اتهمت الفتاة بفقدان عذريتها شديدة القسوة بسبب منع إراقة دمائهن، لذا كانت طريقة الإعدام الأكثر شيوعا هي سجن الفتاة وعدم التواصل معها حتى تموت جوعا. أما في حال كانت محظوظة ولم يتم اتهامها طيلة فترة خدمتها، يتم تحريرها وإنهاء خدمتها بعد مضي 30 عاما، وتصبح قادرة على الزواج. ظلت الطقوس المحيطة بالآلهة فيستا ثابتة في روما حتى القرن الرابع بعد الميلاد، وأرجع الوثنيون سقوط الإمبراطورية الرومانية لقبول المسيحية وإهمال الآلهة القديمة التي حافظت على المدينة آمنة ومزدهرة لفترة طويلة، حيث اعتبر الوثنيون تدنيس معبد فيستا وحل عذارا فيستال
هو ذروة الجحود للخدمة التي قدمتها الآلهة للمدينة على مر القرون. فهل سمعت عن عذارى فيستال من قبل؟ أخبرنا ماذا تعرف عنهن؟